السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، ہمارے معاشرے کے اندر ایک بہت بڑی کمی پائی جا رہی ہے۔ لوگ کچھ کام ایسے ہیں جو گھر کے اندر ہمیں نہیں کرنا چاہیے، کچھ سامان ایسے ہیں جو ضرورت آنے پر استعمال نہیں کرنا چاہیے، لیکن لوگ سمجھ نہیں پاتے، ہم سمجھ نہیں پاتے، نہ تو کسی سے پوچھتے ہیں وہ۔ پھر اس کے بعد ہوتا کیا ہے، ریزن یہی ہوتا ہے، رزلٹ یہ نکلنے کا آتا ہے کہ گردش آنا شروع ہو جاتی ہے، غربت آنا شروع ہو جاتی، مکان کے اندر، کاروبار کے اندر، گھر کے اندر تنگ دستی آنے کی وجہ کیا ہے؟ کبھی ہم نے جانا، کبھی کسی سے پوچھا؟ ہم تاریخ کی روشنی میں اگر اس چیز کو کتابوں میں پڑھیں، علماء سے سنیں، تو آپ کو مکمل توجہ کے ساتھ وہ آپ کو بتائیں گے کہ گھر میں تنگ دستی آنے کی وجہ کیا ہے، زیادہ بیماریاں آنے کی وجہ کیا ہے، زیادہ نحوست ہونے کی وجہ کیا ہے، زیادہ بے برکتی ہونے کی، گھر میں رونق نہیں ہے، کاروبار چوپٹ ہو چکا ہے، گھر میں ایسی آفت و بلا نے گھر کو جکڑ رکھا ہے، گھر کے اندر برکت دکھائی نہیں دیتی، پیسہ آتا ہے پر چلا جاتا ہے، کام بہت کرتے ہیں، پیسہ بہت اکٹھا آیا ادھر چلا گیا۔ کبھی ایسے حالات ہمارے مکان کے اندر موجود ہوتے ہیں، لیکن نہ تو ہم کسی سے پوچھنے کو تیار۔ تو دوستو، آج جانیں گے غربت آنے کی کچھ وجہیں جو ہمارے اندر کمیاں ہیں۔ آج انشاءاللہ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد، سننے کے بعد، ہم ان کمیوں کو، خامیوں کو دور کریں گے، اور انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو ہمارے گھر کی نحوست ختم ہو جائے گی، ہمارے گھر کی تنگ دستی ختم ہو جائے گی، اور انشاءاللہ آج ہی سے ہمارا گھر ایسا خیر و برکت کا نظارہ بن جائے گا، برکتوں کا گہوارہ بن جائے گا جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ دوستو، کبھی بھی آپ اپنے مکان کے اندر ٹوٹی کنگھی یا کنگے کو استعمال نہیں کریں، اس سے بال نہیں کاڑیں، ٹوٹے برتن میں کبھی کھانا نہ کھائیں، اور کبھی بھی مہمان آنے پر آپ اس سے نفرت نہ کریں، اپنے مزاج کو چینج نہ کریں، اپنے حالات کو نہیں بدلیں، بڑی خوشی کے ساتھ مہمان کی قدر کریں۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، مہمان آتا ہے آپ کا گھر پر رحمت و انوار کی بارشیں ہوتی ہیں۔ تو ناظرین، کچھ وجہیں اور بھی ہیں اس کے علاوہ، جیسے الٹی چپل گھر میں پڑا رہنا، ٹوٹے ہوئے شیشے میں اپنا چہرہ دیکھنا، ٹوٹے کنگھے سے بال کاٹنا، ٹوٹے برتن میں پانی پینا یا کھانا کھانا، یہ ساری وجہیں غربت کی ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہمارے اندر ہوتا ہے کیا ہے کہ ہمارے گھر کے اندر کچھ بیماریاں اس طرح کی ہوتی ہیں، ایک تو ہوتا ہے بخار جاڑا، لیکن کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں ڈاکٹر کنفیوز ہے، نہ دوا سے کام چل رہا، نہ ویسے کام چل رہا، لیکن آخر وجہ کیا ہے؟ جب رزلٹ نکل کر کے آتا ہے تو جادو ٹونا کیا ہوتا ہے۔ تو اس کی پہچان کیسی ہوتی ہے؟ ہمارا کھانا پینا کم ہو جاتا ہے، ہمیں اچھا نہیں لگتا، ہمارا جسم، ہمارا شریر بھاری ہونے لگتا ہے، کبھی کبھی سن رہتا ہے، دل پہ گھبراہٹ زیادہ رہتی ہے، ہاتھ پیر ہٹنا شروع ہو جاتے ہیں، آنکھوں کے نیچے اندھیرا چھاتا ہے، سر میں درد زیادہ پیدا ہونا، چکر زیادہ آنا، کسی بات میں من نہیں لگنا، عبادت میں من نہیں لگنا، یہ ساری جادو کی علامتیں ہیں۔ تو آپ کو یہ چاہیے کہ گھر میں نحوست آنے سے بچیں، روکیں اس کو۔ مکان کے اندر آپ کے جالا ہو، جو مکڑی جالا پورتی ہے، اس جالے کو کبھی اپنے مکان کے اندر پیدا نہ ہونے دیں، فوراً ختم کریں، صاف کر دیں، یہ بھی نحوست آنے کی دلیل ہے۔ تو آپ کو یہ چاہیے، اگر جادو ٹونے سے بچنا ہے، غربت سے بچنا ہے، تنگ دستی سے بچنا ہے، اللہ کو راضی کیجئے، اور اس کے لیے اللہ پاک نے آپ کو ایک بہت بڑا ہتھیار، بہت بڑا تحفہ قرآن مقدس میں تمام مومنوں کے لیے اللہ پاک نے ہم سب کو عطا کیا ہے، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مقدس نازل ہوا۔ اس کے اندر 114 صورتیں، 114 صورتوں میں ایک سورہ مبارکہ ایسی ہے جس کو دنیا سورہ قمر کے نام سے یاد کی ہے، القمر، چاہے سورہ اقتربہ کے نام سے آپ بول سکتے ہیں۔ اس کے اندر اتنے فوائد ہیں، اتنے فائدے ہیں، اتنی فضیلتیں، اتنی برکتیں ہیں، اگر انسان دل سے صرف 3 مرتبہ، کم از کم 3 مرتبہ دل سے، چاہے صبح میں فجر کی نماز کے بعد، چاہے عشاء کی نماز کے بعد، صرف تنہائی میں بیٹھ کر کے محبت سے سن لے اور اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کر لے، انشاءاللہ کبھی آپ کے گھر میں تنگ دستی نہیں آئے گی، کبھی غریبی نہیں آئے گی، کبھی نحوست نہیں آئے گی،
कभी जादू टोना आपके ऊपर नहीं हो सकता, आपके मकान पर नहीं चल सकता, आपकी बॉडी पर नहीं चल सकता। आप दुश्मन की शरारत से बच जाएंगे, हासिद के हसद से, जलन से, बुग़्ज़ से आप हमेशा हमेशा के लिए महफूज हो जाएंगे। तो दोस्तों आपको चाहिए सूरह कमर को अपनी ज़िंदगी में एक मामूल के मुताबिक आदत में शामिल कर लें कि सुबह में एक बार सुनना है और इंशाल्लाह शाम को भी सुनना है। जब भी मौका लगे कम से कम एक बार तो सुनना ही सुनना है। हमारे चैनल के ज़रिए जो लोग पढ़ना जानते हैं वो पढ़ लिया करें, जो पढ़ना नहीं जानते वो दिल से सुन लिया करें। फजीलतें तो इतनी है इसकी, अगर आपको बताने पर आ जाएं तो इंशाल्लाह पूरी रातें ख़त्म हो सकती हैं, लेकिन फजीलतें आप सुन सुन कर हैरान हो जाएंगे। इंशाल्लाह आदत बनाएंगे और रोज़ाना हम सूरह कमर की तिलावत करेंगे या सुनेंगे। अल्लाह हम सबको इसकी सुनने की तौफीक अता फरमाए और इसकी बरकतों से मालामाल होने की तौफीक अता फरमाए। आइए दोस्तों सुन लेते हैं सूरह कमर की तिलावत। उससे पहले मेरी गुजारिश है आपसे, अगर आप हमारे चैनल पर नहीं जुड़े हैं, आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो, दिल से सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और इस वीडियो को सदक़े जारिया समझ कर तमाम मुसलमानों में ज़रूर फैलाएं और कमेंट्स में लिख कर के अल्लाह पाक के 99 नामों में से कोई भी नाम आप कमेंट में लिख कर के हमें ज़रूर बताएं। अल्लाह पाक हम सब की परेशानी दूर फरमाए, जादू टोने से हिफाजत फरमाए, हम सबके घर की तंगदस्ती को दूर फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। आइए सुन ले सूरह कमर की तिलावत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक़्तरबतिस साअतु वशक़्क़ल क़मर अन यरौ आयतन युरिदू व यक़ूलू सिह्रुन मुस्तमिर वकज़्ज़बू वत्तबऊ अहवाअहुम वकुल्लु अम्रिन मुस्तक़िर वलक़द जाअहुम मिनल अंबाइ मा फ़ीहि मुज़्दजर हिकमतुन बालिग़तुन फ़मा तुग़नि नुज़ुर फ़तवल्ल अन्हुम यौम यदउ दा'i इला शैइन नुकुर खुश्श अन अबसारुहुम यख़रुजून मिनल अजदाथि कअन्नहुम जरादुम मुंतशिरुन मुहतिईन इला दा'i यक़ूलुल काफ़िरून हाज़ा यौमुन असिर कज़्ज़बत क़ब्लहुम क़ौमु नूह फ़कज़्ज़बू अब्दना वक़ालू मजनून वज़्दुजिर फ़दअा रब्बहु अन्नी मग़लूब फ़ांतसिर फ़फ़तहना अबवाब अस्समाइ बिमाइन मुनहमिर वफ़ज्जरना अल-अर्द उयूनन فالتقى الماء على أمر قد قدر حملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر وقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر أو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر
إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب مهتدر فنادوا صاحبه فتعاتى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كشكاشيب المنتظر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاسبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم وتشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفي فتمسنا عيونهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد سبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعات موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوا في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا هواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر حملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر فقالوا وبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر أو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب مهتدر فنادوا صاحبه فتعاتى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كشكاشيب المنتظر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاسبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم وتشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفي فتمسنا عيونهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد سبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعات موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوا في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا آباءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر حملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر وقالوا وبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر أو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبههم أن الماء قسمة بينهم كل شرب مهتدر فنادوا صاحبه فتعاتى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كشكاشيب المنتظر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر
كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاسبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم وتشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفي فتمسنا عيونهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد سبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعات موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا آباءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر حملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر وقالوا وبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر أو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب مهتدر فنادوا صاحبه فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كشكاشيب المعتذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاسبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم وتشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفي فتمسنا عيونهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد سبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعات موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوا في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر
أن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا آباءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر حملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر فقالوا وبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر أو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب مهتدر فنادوا صاحبه فتعاتى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كشكاشب المنتظر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاسبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم وتشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفي فتمسنا عيونهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد سبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعات موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوا في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا هواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر حملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر
وقالوا وبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر أو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب مهتدر فنادوا صاحبه فتعاتى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كشكاشيب المنتظر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاسبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم وتشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفي فتمسنا عيونهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد سبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعات موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوا في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا آباءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع
يقول الكافرون هذا يوم عسر كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر حملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر فقالوا وبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر أو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبههم أن الماء قسمة بينهم كل شرب مهتدر فنادوا صاحبه فتعاتى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كشكاشيب المنتظر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاسبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم وتشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفي فتمسنا عيونهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد سبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعات موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر
إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر صدق الله العظيم.